الحلقات اللي فاتوا حكينا على l'assurance automobile، les avantages et les formules نتاعها. اليوم باش نحكي لكم على ال bonus malus، حاجة ديما نسمعوها اما مش كلنا فاهمينها. هذاك علاش اليوم باش نحاولوا نفسروها ونفهموها مع بعضنا. معاكم مروان فتوح، conseiller client chez Assurances بياتس. La classe bonus et malus هي حاجة مهمة في ال contrat d'assurance automobile. لازم تنقص ولا تزيد في ال prime d'assurance نتاعك. كيفاه؟ كيفاش نفسرلك؟ أول كرهبة عندك باش تتقيد classe 8، وكان عندك كرهبة ثانية باش تتقيد classe 4. Les classes يتبدلوا selon الحوادث اللي انت متسبب فيها. لو كان ما تتسببش في حادث في ظرف عامين تطيح ب classe وسوم ال contrat نتاعك ينقص. يعني على قد ما تطيح ب classe على قد ما ال prime d'assurance نتاعك ترخص. توا نجيو لل malus اللي هو عكس البونوس. اش معناها؟ كي تتسبب في حادث فيه اضرار مادية تطلع ب classe، كي تتسبب في حادث فيه اضرار بدنية تطلع deux classes، وهكا تغلى l'assurance نتاعك. وهذا هو ال bonus malus. كالعادة ما تنساوش باش تردوا بالكم في الكياس.